الشباب، j'espère que vous allez bien. نتلاقاو اليوم فيديو جديد تاع PUBG PS4. اليوم رانا en solo، mais ما كاش الزهر كيما تشوفوا ال titre من تحت، ما عنديش الزهر. J'espère تعجبكم الفيديو، ما تيزيتيوش تابونيو، ديروا j'aime، pouce bleu si possible، وتبارطاجيو bien sûr si c'est possible مع صحابكم ولا في كاش groupe ولا. ماناش غاشي في la chaîne، نسحقوا الغاشي باش parce que رانا نديرو les lives كل يوم et tout، تما باش نديرو communauté صغيرة هكذايا. ان شاء الله تعجبكم الفيديو. ايا tout de suite. 捧げよ心臓捧げよ進むべき未来をその手で切り開け。 Oh là là. Sérieux؟ هذا دخل حتى لداخل شريكي. ما شافنيش. اوف ربي يجعل الخير برك. مانيش نشوف les commentaires، سمحوا لي دقيقة برك. ها الكروزة كنت سمعوا قدام الشمرة تاعي العياط تاع الدراري، كنت سمعوا. نرفد gilet trois لي شتو دوكا parce que هذا تقبوه. عرفتها. سمعت واحد يا فهمت سيد شافني تخبيت مور الشجرة. Bon ما نستعرفوا شوية، انا نطيح contre des noobs. ها واحد اخر. ما باليش وين راه دوك. هاوليك يا الهي hazard. ازار داير حاله اليوم. انا دخلت بقوة صاحبي. شوف شوف قلت لكم باللي ال AUG، شكون قبل سقساني على ال AUG ولا ال Groza خير؟ ال AUG précise يا خو، stable وتيري rapide، تسمى تيري بزاف les balles، فاهم؟ لو كان زعما نتيريو pendant 2 secondes capable انا نتيري 13 رصاصة هو يتيري 11 10، راك فاهم؟ C'est ce qui fait la différence. سي تزيد ال qualité هاي ناقصه 4 يا خو، راهي 360 p. لو كان نزيد la qualité يبلوكي ال live، راك فاهم؟ تسمى هذا واش نقدر ندير يا خو، الله غالب. Connexion تاع الجزائر ما عنديش connexion تاع ياسين انا. سمحوا لي، une petite comparaison مع ال connexion تاع ياسين، عندي 4 ميغا عنده 100 ميغا ولا 120 يا خو في فرنسا، ماشي كاع كيف كيف، راك فاهم خويا؟ تسمى ما هاوليك هاوليك. خويا علاش راهم يصدموا عليا كاع اليوم؟ ومن بعد كي يكون واحد بعيد منا نعطيه، ما تكسرش كاع راسك. انا pro في ماشي pro mais بين صحابي je pense انا هو ال meilleur sniper، اما مو شافوني نلعب به من داك. يا هذا مصير اللي يحاول يقتل افضل لاعب ببجي. ما افضل لاعب ما والو، تشوف رياضي يلعب تكذب شريكي. احمي لي grenade. ما شافنيش، راح نطيح راح نموت. يا الزحشة عني، شو داك الزهار؟ وزيد كان واحد اخر مورايا ليك وراه. علاش؟